شركة الرائد للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف النهارده بقدم لكم ماكينة 505. ماكينة تعبي الأكياس العادية والأكياس اللزجة. ماكينة تقدر تحطها في بيت، في مصنع، أو في المنزل. الماكينة بتشتغل ميكانيكا، مش محتاجة كمبروسر هواء. نقدر نعمل تجربة عملية على منتج الشباط كده زي ما احنا شايفين. الماكينة تقدر تنزل كيس رباعي أو كيس 3 سايز زي ما انتم شايفين ده. الماكينة كهربتها كهرباء البيت العادية 220 فولت. الماكينة بتشتغل بنظام الميكانيكا، مش محتاجة كمبروسر هواء. تقديمها لكم من شركة الرائد للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. كان معكم فني الصيانة محمد صلاح.